السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الصحابة الذين سأتناول ذكرهم اليوم لم يحفظ التاريخ أحداثهم ورواياتهم بالتفصيل، وإنما ورد ذكر سيرة بعضهم باختصار في بضعة أسطر، ولكنني أريد جمع سير جميع أصحاب بدر في أدبيات الجماعة، لذا سأتناول أيضا من ورد ذكرهم بإيجاز، فإن ذكر هؤلاء الصحابة مدعاة بركة لنا لما يحظون به من مكانة عظيمة. إنهم مع كونهم فقراء وضعفاء جعلوا الدين في المقام الأول، ولم يخافوا قوة العدو قط، بل كانوا جميعا متوكلين على الله تعالى. وحين قطعوا عهد الحب والوفاء للنبي صلى الله عليه وسلم، فلم يتوانوا عن التضحية بأرواحهم في هذا السبيل، وبسبب إيفائهم بعهد الوفاء هذا بشرهم الله تعالى بالجنة، وأعلن أنه راض عنهم. أحد الصحابة عبد ربه بن حق بن أوس رضي الله عنه، تعددت الآراء عن اسمه، فقال البعض هو عبد الرب، وقال البعض هو عبد الله، وعند ابن إسحاق اسمه عبد الله بن حق، وعند ابن عمارة هو عبد الرب بن حق. كان من بني ساعدة، وهي إحدى قبائل الخزرج، وشهد بدرا. ثم سلم بن ثابت رضي الله عنه، واسمه الكامل سلم بن ثابت بن وقش، شهد بدرا واستشهد يوم أحد على يد سفيان، واستشهد والده ثابت بن وقش وعمه رفاعة بن وقش وأخوه عمرو بن ثابت أيضا يوم أحد. اشترك كثير من أسرته في غزوة أحد. اسم والدته ليلى بنت اليمان، وهي أخت حذيفة بن اليمان.
ثم سنان بن صيفي رضي الله عنه، وهو من بني سلمة من الخزرج، واسم والدته نائلة بن قيس، وكان له ابن اسمه مسعود. أسلم نتيجة تبليغ مصعب بن عمير رضي الله عنه في 12 من البعثة، وشهد بيعة العقبة الثانية مع 70 من الأنصار، وشهد بدرا وأحدا، وشهد غزوة الخندق أيضا واستشهد فيها. ثم عبد الله بن عبد مناف رضي الله عنه، وهو من بني النعمان، وكنيته أبو يحيى، واسم والدته حميمة بنت عبيد، وكانت له بنت واسمها أيضا حميمة، واسم أمها الربيع بن الطفيل. شهد بدرا وأحدا. ثم محرز بن عامر بن مالك رضي الله عنه توفي صبيحة يوم الخروج لأحد، واسمه الكامل محرز بن عامر، وكان من بني عدي من بني النجار، واسم والدته سعدة بنت خيثمة بن الحارث، وكانت من الأوس، ووالدته أخت سعد بن خيثمة. وورد أن له من أم سهل بنت أبي خارجة أسماء وكلثم. شهد بدرا، وتوفي صبيحة اليوم الذي غدا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أحد. فهو معدود في من شهد أحدا لذلك، لأنه كان ينوي الخروج، فعده النبي صلى الله عليه وسلم ممن شهدوا أحدا. وعائذ بن ماعص رضي الله عنه صحابي أنصاري، واسمه عائذ بن ماعص، كان من بني زريق إحدى قبائل الأنصار، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين صويبط بن حرملة، وشهد بدرا مع أخيه معاذ بن ماعص، وشهد الغزوات كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم. شهد عائذ بن ماعص يوم بئر معونة والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، واستشهد يوم اليمامة سنة 12 في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. ثم الصحابي عبد الله بن سلمة بن مالك الأنصاري رضي الله عنه، من قبيلة بلي، شهد بدرا وأحدا، واستشهد يوم أحد. حين استشهد عبد الله بن سلمة جيء بجسده وجسد المجذر بن ذياد على ناضح له في عباءة. جاءت والدة عبد الله بن سلمة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن ابني عبد الله بن سلمة وكان بدريا قتل يوم أحد، أحببت أن أنقله أي يدفن في المدينة، فآنسوا بقربه، فأذن لها رسول الله صلى الله عليه وسلم في نقله، فعدلته بالمجذر بن ذياد على ناضح له في عباءة، فمرت بهما، فعجب لهما الناس، وكان عبد الله ثقيلا جسيما، وكان المجذر قليل اللحم، فقال النبي: سوى ما بينهما عملهما.
ثم الصحابي مسعود بن خلدة رضي الله عنه، وفي بعض الروايات هو مسعود بن خالد، كان من قبيلة بني زريق، شهد بدرا وأحدا. ويتبين من بعض الروايات أنه استشهد يوم بئر معونة، وفي روايات أخرى استشهد يوم خيبر. ثم مسعود بن سعد الأنصاري رضي الله عنه من قبيلة بني زريق، شهد بدرا وأحدا. وعند البعض استشهد مسعود بن سعد يوم بئر معونة، وعند محمد بن عمارة وأبي نعيم استشهد يوم خيبر. ثم الصحابي زيد بن أسلم رضي الله عنه، وهو أيضا أنصاري من قبيلة بني عجلان، شهد بدرا وأحدا، واستشهد يوم بزاخة في عهد أبي بكر رضي الله عنه في الحرب ضد طليحة بن خويلد الأسدي. وبزاخة هي عين حيث وقعت المعركة بين المسلمين وطليحة بن خويلد المتنبئ والمحارب ضد الحكومة الإسلامية. ثم الصحابي أبو المنذر يزيد بن عمرو رضي الله عنه، وقيل يزيد بن عمرو، وهو أنصاري من بني سواد، شهد بيعة العقبة وبدرا وأحدا، وكان أولاده في المدينة وبغداد، كثر أولاده. ثم الصحابي عمرو بن ثعلبة رضي الله عنه، وهو صحابي أنصاري من بني عدي، واشتهر بكنيته، شهد بدرا وأحدا. قال: لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسيالة فأسلمت، فمسح على وجهي. روى الوضاح بن سلمة عن أبيه: فمات عمرو بن ثعلبة عن 100 سنة، وما شابت منه شعره. وكان من الصحابة أبو خالد الحارث بن قيس بن مخلد رضي الله عنه، وهو أنصاري من بني زريق، واشتهر بكنيته، حضر بيعة العقبة الثانية، ثم شهد غزوة بدر وغزوة أحد وسائر المشاهد والغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم، وشهد معركة اليمامة مع خالد بن الوليد، فأصابه يومئذ جرح فاندمل، ثم انتقض في خلافة عمر بن الخطاب فمات، فهو يعد من شهداء اليمامة. ثم هناك الصحابي عبد الله بن ثعلبة البلوي الأنصاري، واسمه عبد الله بن ثعلبة، شهد بدرا وأحدا، وشهد بدرا مع أخيه بحاث بن ثعلبة، ثم نحاب بن ثعلبة الأنصاري، وهو من بلي، وكان له أخوان عبد الله ويزيد، وحضر أخوه يزيد بيعة العقبة الأولى والثانية، وشهد نحاب بن ثعلبة بيعة العقبة، شهد بدرا وأحدا مع النبي صلى الله عليه وسلم، هو وأخوه عبد الله بن ثعلبة. ورد اسمه بحاث
بن ثعلبة. ثم الصحابي مالك بن مسعود رضي الله عنه، وهو أنصاري من بني ساعدة، شهد بدرا وأحدا. ثم الصحابي عبد الله بن قيس بن صخر الأنصاري من بني سلمة، شهد بدرا وأحدا مع أخيه معبد بن قيس. ثم الصحابي حضرة عبد الله بن عبس الأنصاري من بني عدي من الخزرج، وقال البعض إن اسمه عبد الله بن عبيس، شارك مع النبي صلى الله عليه وسلم في بدر وجميع الغزوات التي بعدها. ثم الصحابي معتب بن قشير الأنصاري من بني ضبيعة من الأوس، وقال بعضهم إن اسمه معتب بن بشير، وقد شارك في بيعة العقبة الأولى وحضر بدرا وأحدا. ومن هؤلاء الصحابة حضرة سواد بن رزن الأنصاري، واسمه في بعض الروايات الأسود بن رزن، وسواد بن زريق، حضر بدرا وأحدا. ثم الصحابي معتب بن عوف الخزاعي، كان حليفا لبني مخزوم، ويسمى معتب بن الحمراء أيضا، وكان يكنى أبا عوف. شارك في الهجرة الثانية للحبشة، وعندما هاجر من مكة إلى المدينة نزل عند مبشر بن عبد المنذر. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين حاطب بن ثعلبة الأنصاري. شارك معتب بن عوف مع النبي صلى الله عليه وسلم في بدر وأحد وسائر الغزوات. توفي في العام 57 الهجري، كان عمره 78 عاما. ثم الصحابي بجير بن أبي بجير، شارك في بدر وأحد. هذا كل ما ورد عنه. ثم الصحابي عامر بن البكير، وكان من قبيلة بني سعد، حضر بدرا مع إخوته إياس بن البكير وعاقل بن البكير وخالد بن البكير، وشهد كل الغزوات بعدها أيضا. أسلم كل هؤلاء الإخوة في دار الأرقم. استشهد عامر بن البكير في حرب اليمامة. ثم الصحابي عمرو بن سراقة بن المعتمر، توفي في خلافة سيدنا عثمان رضي الله عنه. أمه قدامة بنت عبد الله بن عمر، وفي بعض الروايات اسمها آمنة بنت عبد الله بن عمير بن أهيب. كان عمرو بن سراقة من بني عدي. كان له أخ اسمه عبد الله بن سراقة، ولما هاجر عمرو مع أخيه إلى المدينة استضافهما رفاعة بن عبد المنذر الأنصاري في بيته. وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بين عمرو بن سراقة وبين سعد بن زيد. شارك عمرو بن سراقة في بدر وأحد والخندق وسائر الغزوات.
قال عامر بن ربيعة: أرسلنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى سرية النخلة، وكان عمرو بن سراقة معنا. كان خفيف الجسم طويل القامة، وفي الطريق جلس ممسكا بطنه من شدة الجوع، ولم يكد يستطيع المشي، ولم يكن عندنا شيء من الأكل والشرب، فربطنا حجرا على بطنه، فمشى حتى وصلنا إلى قبيلة من العرب فضيفونا. كان في الصحابة مسحة من المزاح أيضا. وبعد الطعام لما واصلنا السير قال عمرو بن سراقة: قد كنت أحسب الرجلين يحملان البطن، فإذا البطن تحمل الرجلين، أي أن المرء إذا كان خالي البطن لم يقوي على المشي أيضا. أعطاه سيدنا عمر قطعة من أرض خيبر، وتوفي عمرو بن سراقة في زمن سيدنا عثمان رضي الله عنه. ثم الصحابي ثابت بن هزال الخزرجي من بني عمرو بن عوف حضر مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا وسائر الغزوات. استشهد في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه في حرب اليمامة في 12 الهجري. ثم الصحابي سبيع بن قيس الأنصاري الخزرجي شارك في بدر وأحد. أمه خديجة بنت عمرو بن زيد. كان لسبيع ابن اسمه عبد الله من زوجته من بني جدارة، وتوفي ولم يكن له ابن غيره. كان عبادة بن قيس أخا لسبيع، وكان عمين لأبي الدرداء. وكان من إخوة سبيع أيضا زيد بن قيس. ثم الصحابي خباب مولى عتبة بن غزوان. كان خباب عبدا اعتقه عتبة بن غزوان. كان خباب يكنى أبا يحيى. كان حليفا لبني نوفل. عند هجرته إلى المدينة آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين تميم مولى خراش بن الصمة. حضر خباب بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم. توفي في المدينة عام 19 الهجري، وكان عمره 50 عاما، وصلى عليه سيدنا عمر رضي الله عنهما. ومن هؤلاء الصحابة سفيان بن نسر الأنصاري رضي الله عنه. كان من بني جشم من الخزرج. هناك اختلاف في اسم والده، فقال بعضهم اسمه نسر، وقال بعضهم اسمه بشر. حضر غزوتي بدر وأحد. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين الطفيل بن الحارث. ثم الصحابي حضرة أبي مخشي الطائي. كان شهيرا بكنيته أبي مخشي، ولكن اسمه سويد بن مخشي. كان حليف بني أسد. كان من أوائل المهاجرين وحضر بدرا. ثم الصحابي وهب بن أبي سرح. قال موسى بن عقبة: حضر وهب بن أبي سرح غزوة بدر مع أخيه عمرو. وقد ذكر الهيثم بن عدي اسمه بين المهاجرين إلى الحبشة. وقال البعض
أن هذا ليس بثابت، وإنما حضر بدرا فقط، ولا يوجد أثر لهجرته إلى الحبشة. ثم الصحابي تميم مولى بني غنم الأنصاري، وهو عتيق بني غنم بن السلم، حضر بدرا وأحدا. ثم الصحابي أبو الحمراء مولى الحارث بن عفراء، شهد بدرا وأحدا. في غزوة بدر كان عند معاذ وعوف ومعوذ وعتيقهم أبي الحمراء جمل واحد، فكانوا يتناوبون في ركوبه. ثم الصحابي أبو صبرة بن أبي رهم كان شهيرا بكنيته حتى نسي الناس اسمه. أمه هي برة بنت عبد المطلب عمة الرسول صلى الله عليه وسلم. وهكذا يكون أبو سبرة أخا للنبي صلى الله عليه وسلم من العمومة. شارك أبو سبرة في الهجرتين إلى الحبشة، وكانت زوجته أم كلثوم ابنة سهيل بن عمرو معه في الهجرة الثانية. كان له 3 أبناء، محمد وعبد الله وسعد. لما هاجر من مكة إلى المدينة نزل عند المنذر بن محمد. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين أبي سبرة وبين سلمة بن سلامة. حضر أبو سبرة بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم، وتوفي في خلافة سيدنا عثمان رضي الله عنه. ثم الصحابي ثابت بن عمرو بن زيد كان من بني النجار عند المؤرخين ابن إسحاق وزهري، بينما يرى ابن منده أن عمرو بن زيد كان من بني أشجع حلفاء الأنصار. حضر عمرو بن زيد بدرا واستشهد في غزوة أحد. ثم الصحابي أبو العور بن الحارث، هناك اختلاف في اسمه. قال ابن إسحاق أن اسم أبي العور هو كعب، ويرى ابن عمارة أن اسمه الحارث بن ظالم، وكعب عمه. والذين لا يعرفون الأنساب ظنوا خطأ أن اسم أبي العور هو كعب مع أنه عمه، وهذا قاله أيضا ابن هشام. وأم أبي العور هي أم نيار بنت إياس بن عامر، وكانت أنصارية من بني عدي بن النجار من الخزرج. حضر أبو الأعور بدرا وأحدا. وهناك صحابي آخر اسمه عبس بن عامر بن عدي، ذكر ابن إسحاق، وموسى بن عقبة اسمه عبس. أمه أم البنين بنت زهير بن ثعلبة. كان بنو سلمة فرع من الخزرج من الأنصار، شهد العقبة مع 70 من الأنصار في روايتهم جميعا، وشهد بدرا وأحدا. ثم هناك صحابي آخر إياس بن البكير،
ويقال إياس بن أبي البكير من قبيلة سعد بن ليث حليف عدي، وكان إسلامه وإسلام أخيه عامر في دار الأرقم، وكانوا 4 إخوة: إياس وخالد وعامر وعقل. وقد هاجر إياس وإخوته وعقل وخالد وعامر معا، وأقاموا في المدينة عند رفاعة بن عبد المنذر، وبنو البكير كلهم شهد بدرا. كان له 3 إخوة آخرون من الأم، وشهد كلهم بدرا. قال ابن يونس أن إياس شهد فتح مصر أيضا، وتوفي عام 34 من الهجرة. وفي رواية أنه توفي يوم اليمامة. استشهد أخوه معاذ ومعوذ وعقل يوم بدر، واستشهد خالد يوم الرجيع، واستشهد عامر يوم اليمامة. وفي رواية أن عامرا استشهد يوم بئر معونة. شهد إياس بن البكير بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من السابقين إلى الإسلام ومن المهاجرين الأوائل. كان والد محمد بن إياس، وقد آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين إياس بن البكير وحارث بن خزيمة. كان إياس شاعرا أيضا. عن زيد بن أسلم أن بني أبي البكير جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: زوج أختنا فلانا. فقال لهم: أين أنتم عن بلال؟ ثم جاءوا مرة أخرى فقالوا: يا رسول الله، أنكح أختنا فلانا. فقال: أين أنتم عن بلال؟ ثم جاءوا الثالثة فقالوا: أنكح أختنا فلانا. فقال: أين أنتم عن بلال؟ أين أنتم عن رجل من أهل الجنة؟ قال: فأنكحوه. أقول: من هنا تتبين المكانة العليا التي احتلها بلال رضي الله عنه، وكيف كانت الزيجات تتم في ذلك الزمن. لقد رفض هؤلاء زواج أختهم من بلال مرتين، ثم قبلوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم. على أي حال، لكل شخص أسلوبه في التفكير، فمن الناس من يقبلون الاقتراح لأول مرة، ومنهم من يخوضون في تفكير عميق. ثم هناك صحابي آخر اسمه مالك بن نميلة، وهي أمه، وأبوه ثابت، وهو من مزينة، وهم حلفاء بني معاوية، فرع من الأوس. شهد بدرا وأحدا، وقتل يومئذ. وصحابي آخر اسمه أنيس بن قتادة بن ربيعة الأنصاري الأوسي، شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقتل يوم أحد. قتله الأخنس بن شريق. كانت خنساء بنت خذام تحت أنيس بن قتادة، فقتل عنها يوم أحد، فزوجها أبوها رجلا من مزينة، فكرهته، فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فرد نكاحه، فتزوجها أبو لبابة.
فجاءت بالسائب بن أبي لبابة. أقول هذا أحد أمثلة حرية النساء فيما يتعلق بالزواج، والذين يكرهون بناتهم بهذا الشأن يجب أن يفكروا جيدا في هذا المثال. ثم هناك صحابي آخر اسمه الحارث بن عرفجة الذي كان من قبيلة بني غنم، شهد بدرا وأحدا. وصحابي آخر اسمه رافع بن عنجرة ويقال عنجدة الأنصاري الأوسي، وعنجد أمه واسم أبيه عبد الحارث، وقد اشتهر مقرونا باسم أمه بدلا من أبيه. كان من بني أمية بن زيد بن مالك، شهد بدرا وأحدا والخندق. في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم آخى بين رافع بن عنجدة والحصين بن الحارث. وهناك صحابي آخر اسمه خليد بن قيس وأمه إدام بنت القين من بني سلمة، وذكر اسمه خليد بن قيس وخالد بن قيس وخالد بن قيس، شهد بدرا وأحدا. كان اسم أخيه خلاد، ويقول بعض المؤرخين أنه أيضا شهد بدرا. ثم هناك الصحابي اسمه ثقف بن عمرو. هناك أكثر من رأي عن القبيلة التي ينتمي إليها، فقال البعض أنه كان من بني سليم، وقال آخرون أنه كان من بني أسد، وكان من حلفاء بني أسد، وقال بعض أنه كان من حلفاء بني عبد شمس، شهد بدرا مع أخويه مالك بن عمرو ومدلج بن عمرو. كان ثقف بن عمرو من أوائل المهاجرين، شهد بدرا وأحدا والخندق والحديبية وخيبر، واستشهد يوم خيبر. ثم هناك صحابي آخر اسمه سبرة بنت فاتك، وهو أخو خريم بن فاتك ومن بني أسد، اسم أبيه الأخرم، وقيل أن من أسمائه سمر بن فاتك أيضا. قال أيمن بن خريم: شهد أبي وعمي بدرا، وعهد إلي ألا أقاتل مسلما. قال عبد الله بن يوسف أن سبر بن فاتك هو الذي قسم دمشق بين المسلمين وعداده في الشاميين. ومن حديثه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموازين بيد الرحمن، يرفع قوما ويضع قوما آخرين. مر سبر بن فاتك بأبي الدرداء فقال: إن مع سبر نورا من نور محمد صلى الله عليه وسلم. عن عبد الرحمن بن عائذ قال: لقد رأيت رجلا سب سبره فكظم غيظه متحرجا من جوابه حتى بكى من الغيظ، لم يرد علي مع شعوره بالغضب، وغرقت عيناه بسبب شدة الغضب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم الفتى سمرة، لو أخذ من لمته وشمر من مئزره. عندما بلغ سبر ذلك جز لمته ورفع من مئزره، وقال سبر بن فاتك ما مفاده: تمنيت أن أواجه يوما مشركا لابسا درعا،
وإن قتلني فلا بأس، وإلا قتلته، فيواجهني غيره مثله. قال بعض أنه لم يشهد بدرا، ولكن الإمام البخاري وغيره عدوه وأخاه من الصحابة البدريين. هذا كان ذكر بعض الصحابة. وبعد صلاة الجمعة سأصلي الجنازة على مرحومين. الجنازة الأولى هي للسيد أمكو عدنان إسماعيل، رئيس الجماعة الأسبق في ماليزيا، وقد توفي بتاريخ 8 أكتوبر عام 2018 عن عمر يناهز 74 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان والده من الأحمديين الأوائل، وكان بايع في عام 1956 عن طريق مولانا محمد صادق المحترم الداعية في سنغافورة، والسيد محمد سالكين المحترم أول رئيس لجماعة سنغافورة. كان والده مفتيا في ولاية جوهور الماليزية، وكان من أقارب ملك تلك الولاية من طرف الأم. وبعد انضمامه إلى الجماعة الأحمدية نقل إلى مؤسسة حكومية أخرى. كان المرحوم عدنان من مواليد أغسطس عام 1944. نال شهادة البكالوريوس الخصوصي في العلوم السياسية من جامعة سنغافورة في عام 1968، وبدأ عمله في الأقسام الإدارية والدبلوماسية الحكومية في عام 1969. فقد عمل في مكتب البحوث لرئيس الوزراء من عام 1969 إلى 81، وخلال هذه المدة عين في السفارة الماليزية في سنغافورة وبكين وبانكوك، ثم رقي رئيسا إقليميا للجنة الحرس الوطني لرئيس الوزراء، وعمل في هذا المنصب من 1984 إلى 92، ومن 92 إلى 97 عمل في المكاتب الحكومية الأخرى الغير تابعة مباشرة لرئيس الوزراء. في عام 1996 خضع لعملية جراحية في القلب، ومرة أخرى استأنف العمل في قسم البحوث التابع لرئيس الوزراء، وتقاعد منه في عام 1999. ومع أنه كان قد بايع مع والديه في عام 1956، إلا أنه بعد العودة من عمله في بانكوك في 81 أصبح أحمديا نشيطا وازداد إخلاصا وحبا للجماعة. في عام 1986 عينه حضرة الخليفة الرابع رحمه الله أول رئيس للجماعة في ماليزيا، وفي عهده تطورت الجماعة وتقدمت كثيرا. ففي عهده تمت أعمال بناء بيت السلام وبيت الرحمن، كما أبدى تعاونا ملحوظا في استقدام الدعاة من إندونيسيا إلى ماليزيا واستقرارهم هناك، كما أرسل الطلاب إلى الجماعة الأحمدية إلى الجامعة الأحمدية بربوة وقاديان. منذ 2 كانت صحته قد تدهورت كثيرا، وأدخل المستشفى عدة مرات، ثم كتب إلي أنه يريد أن يتعالج في مستشفى طاهر لأمراض القلب بربوة أيضا، فسافر إلى هناك في مايو الماضي وأقام فترة هناك، وتحسنت صحته هناك كثيرا، ثم عوده المرض وأدخل المستشفى. كان بفضل الله تعالى منخرطا في نظام الوصية، ترك ابنة وابنين. رغم كونه من العائلة الملكية في ولاية جوهور، كان متواضعا، وكان ينجز أعماله في الحكومة والجماعة على أحسن وجه. كان يراعي الأمور الدقيقة في التقارير المرسلة إلى المركز، وكان في أغلب الأحيان يعمل متأخرا ليلا في المكتب لإنجاز أعمال الجماعة. كان يحسن معاملة المسؤولين في الجماعة وأبناء الجماعة، ولا سيما الدعاة. كان يهتم بالأولاد الأحمديين بصفة خاصة، ويعنى بتربيتهم وتعليمهم.
فكان يقول إن هؤلاء الأولاد مستقبل الجماعة. تقول زوجته: كان المرحوم دوما يفكر في تطوير الجماعة وترقيتها، ويولي للتعليم العالي للأولاد الأحمديين اهتماما كبيرا. يوم الوفاة لم تكن في المستشفى أي سيارة إسعاف فارغة لنقل الجثمان إلى المسجد، فاتصل أحد الأحمديين بالسيد كوانشي الصيني المحترم الذي كان يساعد تطوعا في نقل الجثث في سيارته الخاصة، فكتب هذا الصيني على صفحته في فيسبوك أنه حصلت له تجربة فريدة في نقل هذا الجثمان. ثم كتب: حين بدأت أقود سيارة وجدت الشارع الذي كان دوما مزدحما قد فرغ فجأة، والمسافة التي كان قطعها يستغرق ساعة قد قطعتها في ذلك اليوم في 25 دقيقة فقط. وعند الوصول إلى المسجد نشأ لدي إحساس أن الجثمان كان لخادم دين. كتب السيد منصور خان المحترم وكيل التبشير في ربوة: لقد خدم عدنان إسماعيل المحترم الجماعة كرئيس لجماعة ماليزيا لمدة طويلة، وكان لأفراد الجماعة كأب حنون. خلال جولتي في ماليزيا تسنى لي الحديث معه عن علوم الجماعة، ووجدته إنسانا يعمل بحكمة. لقد أنجز أعمال الجماعة بنجاح في أوضاع لم يكن يتوقع ذلك فيها. كان يعتمد على رأيه في الأمور الصعبة والمعقدة جدا. رفع الله درجاته ووفق ذريته أيضا لتقليده في الحسنات، وجعلهم وثيق الصلة بالجماعة دوما. الجنازة الثانية للسيدة حميدة بيغم المحترمة زوجة شودري خليل أحمد المحترم في ربوة، فقد توفيت في 5 أكتوبر عام 2018 في ربوة عن عمر يناهز 84 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت ولادتها في عائلة أحمدية في قرية بيني بانغ المجاورة لقاديان، فكانت تداوم على صلاة وقيام الليل. لم تكن قد تلقت الدراسة النظامية، لكنها كانت تعشق القرآن الكريم، حيث كانت تقرأه في اليوم عدة مرات. في رمضان كانت تحضر صلاة التراويح باهتمام لتستمع للقرآن الكريم. يوم كانت النساء يحضرن الصلاة الجمعة في المسجد الأقصى بربوة، كانت المرحومة تحرص دوما على أن تكون أول من جاءت إلى المسجد لأداء صلاة الجمعة، لذا كانت تخرج من البيت قبل الموعد بكثير. كانت تعيش بمنتهى البساطة، كلما وفرت شيئا من المال تبرعت به في شتى الصناديق في الجماعة وبناء المساجد، وتفرح بذلك وتشكر الله على ذلك. لقد قدمت المساعدة لتزويج عدد من الفتيات الفقيرات وأهدت لهن جهاز العرس، فقد تبرعت بحليها عدة مرات لشتى الصناديق أو قدمتها للفقراء، وكانت تفرح كثيرا بزيارة الفقراء بانتظام، وكانت تتصدق بكثرة وبسخاء. لم تكن تدع أحدا يعود من بيتها خالي اليدين. كانت منخرطة في النظام الوصي بفضل الله، فقد تركت خلفها 2 و8 أبناء. كانت أختا كبيرة للداعية المتقاعد لطيف أحمد كهلون المحترم. ابنها الدكتور مظفر شودري المحترم يقيم هنا في سكانثورب، ووفق لعدة دورات في الوقف المؤقت. ابنها الآخر السيد بشارة نويد المحترم داعية إسلامي أحمدي، ويخدم الجماعة في هذه الأيام في جزيرة ريونين. صهر المرحومة السيد الحافظ عبد الحليم المحترم أيضا داعية إسلامي أحمدي. أحد أحفادها أيضا داعية، و2 منهم من حفظة القرآن الكريم، وأحد أحفادها يدرس في الجامعة الأحمدية في بريطانيا. إنني عادة أصلي جنازة والد أو والدة الدعاة الذين يكونون في ميدان العمل ولا يستطيعون حضور الجنازة، فبشارة نويد المحترم أيضا كان في العمل ولم يستطع حضور جنازة والدته، لذا قررت أن أصلي عليها صلاة الغائب. يقول السيد بشارة نويد المحترم: أرسلت إلى ميدان العمل بعد التخرج في الجامعة الأحمدية، وذات مرة أتيت إلى البيت ولم أستطع حضور صلاة الفجر يوما، فقالت لي والدتي: يا بني، عندما تكون في مكان العمل فربما تحضر المسجد لأن الناس يراقبونك، لكن يجب أن تتذكر أن هنا يراك الله.
فاهتم بالصلاة على الدوام، واضعا في البال أن الله يراك في كل مكان وفي كل حين. لقد توفي والدي فجأة أيام دراستي في الجامعة الأحمدية، وكان أخي الأكبر قد سافر إلى خارج باكستان، فتداركت والدتي الوضع بهمة كبيرة. ذات يوم قلت لها بدافع المزاح: هل يمكن أن نقول للجماعة ألا ترسلني بعيدا، لأن والدتي وحيدة في البيت وأود أن أخدمها؟ فقالت لي بكل جدية وصرامة: كلا، بل يجب أن تذهب حتما إلى حيث ترسلك الجماعة، إذ من المستحيل أن أبقي عندي ما نذرته وأقول للذين يكسبون الدنيا أن يخرجوا لكسب الدنيا. إذا كنت بحاجة إلى إبقاء أحد عندي فلن أبقيك أنت، بل سوف أطلب أحد أولادي الذين يكسبون الدنيا. حين سافرت مرة أخرى إلى باكستان قلت لها: دعيني أترك زوجتي وأولادي عندك. ومع أنها كانت قد ضعفت كثيرا لم تسمح لي بذلك، بل قالت: كلا، بل يجب أن تبقى زوجتك وأولادك معك. هذا هو الدرس الذي تركه لنا هؤلاء الصلحاء، وهو هام للناس في العصر الراهن أيضا. رفع الله درجاتهم وثبت ذرياتهم أيضا على الدين بوفاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.